بدك اياه يتم مثل ما هو، انت حرة، بدك تساعديه ليرجع مثل ما كان كمان انت حرة. شو حبيبي؟ ما تزرت من القعدة لحالك؟ أنا ما بعرف أمي. يلا حبيبي، يلا الغدا صار جاهز. حاضر أمي، حاضر. شبك حبيبي؟ بس ما تكون عم تفكر باللي شفته بالمنام. لا لا لا، بس بس شو؟ أمي ليش هيك صار معي بالمعمل؟ ليش شفت هذا المنام اللي شفته وأنا نايم؟ ما بعرف، حاسس عم بصير معي شغلات جديدة وما عم بفهمها. لمشاهدة هذا المسلسل والمزيد من المسلسلات الجديدة والحصرية غير المعروضة بعد، ما عليك سوى الضغط على زر الانتساب ودفع الاشتراك الشهري للاستمتاع بأجمل الأعمال الحصرية على قناة جولدن لاين.